بلسان واحد لبيك اللهم لبيك لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا لبيك إن الحمد والنعمة يشعرك بأن لك في التقوى. ومن أجل هذا الموقف العظيم من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا رددها بطاح عرفات: لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن أكرمكم عند الله أتقاكم ليس لعربي فضل على أعجمي إلا بالتقوى. ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. هنا وقف سيد الخلق صلى عيسى وصالح ومحمد وصحبه: وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. خيرا منها لا إله إلا الله وملائكتي بأني قد غفرت لهم. أيها الإخوة، إن دماءكم وأموالكم. لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا والنعمة لك والملك لا لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة